أهلا بكم في الملكي مع مينا. النادي الملكي بدون مساعدة أصدقاء بيقدر يفوز على نادي فاركو بالنيران الصديقة. أنا شخصيا أفضل إن الزمالك يفوز بالنيران الصديقة على إنه يفوز أو يتعادل بواسطة مساعدة أصدقاء. ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب. دمتم ملوك، خليكم معانا. هنحل اللقاء النهاردة في شكل رسائل. الرسالة الأولى لمستر جروس. رسالة المستر جروس إني لو أنت عملت نفس الحاجة مرتين بنفس الطريقة وكنت فاكر انك هتاخد نتيجة مختلفة، فده شيء في حد ذاته في قمة الغباء. احنا لعبنا واحد من اسوأ اللقاءات في ماتش الاسماعيلي وربنا كرم بالنتيجة بس، لكن اداء وتنفيذ خطة لعب كان سيء جدا في الملعب. احنا خدنا طريقة اللعب دي كوبي بيست ولعبنا بيها النهاردة قدام نادي فاركو. لعبنا بخطة 4-2-3-1. ما عندناش رقم 10 فنزلنا محمد السيد. الباك اليمين عمر جابر غايب، فبدل ما نجيب الباك اليمين البديل اللي هو احمد محمود لعبنا برضه محمد شحاته. نفس الاخطاء اللي حصلت في ماتش الاسماعيلي عملناها النهارده في ماتش فاركو. ربنا كرم في ماتش الاسماعيلي بجون خرافي من دونج امن النتيجه بتاعت اللقاء. النهارده ربنا كرم برضه بهدف من النيران الصديقه نظرا للعبه واحده لعيبه الزمالك عملوها صح. غير كده احنا كنا في الماتش الاولاني هنتعادل، وكنا في الماتش ده هنتعادل، وكنا ممكن نخسر من فاركو كمان. فاتمنى ان مستر جروس يبتدي يغير في طريقه فكره علشان نقدر نلعب ماتشات كويسه وحلوه ونقدم اداء كويس ونقدر نكسب لقاءات بمجهودنا مش بس بالتوفيق. مستر جروس يستاهل تقييم 4/10. رسالتي لعواد، لو انت عايز تبقى حارس كبير في نادي الزمالك وحارس منتخب مصر لازم تتعلم تتكلم مع زمايلك المدافعين. عواد في ماتش النادي المصري كان في كورة ما بينه وما بين عمر جابر، هما الاثنين ما تواصلوش مع بعض كده، الكورة وصلت للشامي في وقتها وحطها جون والزمالك خسر لقاء النادي المصري بسبب كورة. لو في تفاهم ما بين المدافع وما بين حارس المرمى كان الزمالك طلع بنتيجة أحسن. نفس الكرة دي حصلت النهاردة لما وقف حسام عبد المجيد يحجز على كورة ما طلعش عليها عواد. عواد لو مش عايز يطلع لازم تقول لحسام عبد المجيد شتت الكورة. لو ما قلتلوش شتت ودخلت انت تلعب الكورة لازم تتعامل مع الكورة أسرع من كده. الكرة دي كانت هتدخل جون وكانت هتسبب أزمة كبيرة. نادي الزمالك كان في نهاية الشوط الثاني وكان مطرود مننا واحد وما كناش هنقدر نرجع في النتيجة. لازم عواد يتكلم مع المدافعين بشكل أحسن. محمد عواد يستحق تقييم 7/10. محمد شحاتة لاعب راجل بيشيل الزمالك سواء بيلعب في مركز 8 أو في مركز الباك اليمين. واحد من أفضل الصفقات اللي عملها نادي الزمالك في الفترة الأخيرة. شابوه محمد شحاتة، استمر واعتقد انه هيرجع لمركزه الماتش اللي جاي في مركز 8. محمد شحاتة يستحق تقييم 8/10. احمد حسام لاعب كويس. اللقاء اللي فات كان اداؤه افضل من لقاء النهارده. في لقاء النهارده في كوره في الشوط الاول طلع قبل اللاعب، يا دوبك اللاعب اداله زقه كده فطلعه بره اللعبه. لازم احمد حسام يفترض ان الحكم مش هيحسب الزقه دي، وانك طالما سبقت اللاعب المهاجم لازم توصل للكوره. لو مش متاكد انك هتوصل للكوره ما تجازفش وخليك في ظهره والعب الكوره من وراه. لكن علشان اللاعب يقدر يلف بيك او الكوره تقع من ورا ظهرك كارثه كبيره. بسبب الكوره دي احمد حسام يستحق تقييم 5/10 النهارده. حسام عبد المجيد يا جبل ما يهزك ريح. وزير الدفاع في نادي الزمالك حاليا والمدافع الأكثر ثباتا والأكثر مشاركة في اللقاءات. حسام خلاص بقى المفروض ان هو هيخرج من عباءة ان هو احد ناشئي نادي الزمالك، ولازم يتم معاملته على انه المدافع الاساسي نادي الزمالك. مع الونش لاعب ممتاز، لما يجي هيبقى في منافسة كبيرة ما بينه وما بين الونش وما بين احمد حسام وما بين صلاح مصدق، فهيبقى في منافسة كبيرة. ولكن اعتقد حسام عبد المجيد دايما هيبقى حاجز مكانه كواحد من افضل المدافعين في مصر حاليا. شابوه حسام عبد المجيد يستحق 8/10 النهارده. بنتايج ادى اداء ممتاز جدا النهارده. دفاعا بشكل كويس جدا. هجوما انا نفسي بنتايج يشتغل على نفسه بشكل احسن، في دقة العرضيات تبقى بدقة أكبر من اللي اتلعبت بيها النهاردة، في إنه يزيد ويكمل، لأن الكورة الوحيدة اللي إحنا جبنا منها جون كانت بسبب إنه هو كمل من الناحية الهجومية في واقعة نادرة. هو حاليا ما بيزيدش كتير. أنا أتمنى إن هو ياخد الشجاعة والجرأة إنه يزيد كتير ويروح ويسدد ويدخل جوه منطقة الجزاء زي قبل كده.
بنتائج لعيب ممتاز جدا. انا اعتقد انه النهارده يستحق تقييم 7.5 من 10. نروح لدونجا. دونجا لاعب لا غنى عنه في الزمالك في مركز 6 حاليا. أدى أداء مقبول النهاردة، ما عملش حاجة أوفر، بس برضو ما عملش غلطات. فأنا أعتقد إن هو أدى المطلوب منه في مرحلة إن هو يقطع الكورة ويمرر لزمايله، ولكن ما شفناش الزيادة الهجومية اللي شفناها في ماتش نادي الإسماعيلي. أعتقد إن هو يستحق تقييم 7 من 10. اللاعب محمود جهاد النهاردة أدى أداء بشكل كويس، ولكن يفتقد إلى الذكاء الكروي شوية في الكورتين اللي خد فيهم إنذارات. الكرة الأولانية هو اللاعب لبسه إنذار كده، يعني هو مثل عليه زي ما يكون هو أعاقه أو ضربه وهو بيلعب الكرة الضربة الحرة المباشرة. أنا كنت أفضل يا إما يرتد لمراكز الدفاع بتاعته، يا إما يقف قدام الكرة يوقفها بشكل طبيعي، لكن الحركة اللي اتعملت من المدافع لبسه إنذار كده الأول مجاني. الكرة الثانية أنا شايف للأمانة إنه كان احتكاك طبيعي على 2 لعيبة في الكورة، بس هو لازم يبقى حريص أكتر من كده في حال ما هو إذا واخد إنذار. أنا شايف إن الكورة لا ترتقي إنه ياخد إنذار تاني في كورة زي دي، كورة في وسط الملعب ما فيهاش عرقلة، ما فيهاش شد من الفانيلا، ما فيهاش خبطة قوية، ما فيهاش تاكلينج بإهمال. معرفش الحكم ليه اداله الإنذار التاني، ولكن يعني المناكفة في الكورة ما بينه وما بين المدافع خلت فيه سبب ممكن الحكم يتدخل في كرة زي كده بإنذار تاني وطرد. أفضل إن هو يكون أكثر ذكاء، وكنت أتمنى إن يحصل تعديل من بدري، بإن ينزل أحمد محمود ومحمد شحاتة يحل محله ويتسحب بعد ما خد الإنذار، وخصوصا إن الإنذار الأول أخده في الدقيقة 77، يعني كان تقريبا أكتر من تلتين الماتش خلص، فكان ممكن يتسحب ويتحط لاعب تاني. بس حتى لو المدرب ما عملش كده كنت أتمنى إن هو يكون يعني اكثر ذكاء في التعامل مع الكوره. محمود جهاد لاعب مكسب نادي الزمالك، هنفتقد الماتش اللي جاي. اعتقد ان هو يستحق ان هذا تقييم 5 من 10. محمد حمدي في مركز الجناح الشمال، اعتقد قدامه فرصه ذهبيه انه يثبت نفسه لمستر جروس انه لاعب كويس، بس انا النهارده ما شفتش محمد حمدي ليه بصمه واضحه في اللقاء. المفروض ان هو الجناح الشمال لنادي الزمالك، المفروض ان هو يزيد كتير ويعدي كتير ويلعب اوفرات كتير. انا ما شفتش الكلام ده من محمد حمدي، على الرغم ان هو لاعب مجتهد ولاعب فايتر ولاعب قوي. اتمنى انه يؤدي اداء بشكل اقوى من كده في الفترات اللي جايه. اعتقد ان هو يستحق تقييم النهارده 5 من 10. نروح لمحمد السيد اللي تم تغيير مركزه من مركز 8 لمركز 10 حاليا. محمد السيد بيأدي بشكل ممتاز جدا، في مركز 10 بيأدي كويس، في مركز 8 بيأدي كويس جدا جدا. فعشان تتلاقى لاعب شاب صغير بيأدي في مركز غير مركزه بالجودة دي، النهاردة في التحامات هوائية كتيرة جابها، بيحاول يسدد من بره منطقة الجزاء، بيفتح لعب للاثنين الأجنحة اللي معاه. محمد السيد هو الأفضل أداء في نادي الزمالك، وإثبات كبير جدا إن قطاع الناشئين في نادي الزمالك ممكن يطلع لنا جواهر بدون ما نروح نشتري لعيبة ب3-4 مليون دولار من أماكن من بره نادي الزمالك. فعلا محمد السيد مثال إنك تقدر تهتم شوية باللعيبة الناشئين اللي عندك وتقدر تطلع لعيبة قوية، وخصوصا ان الزمالك في الفترة الأخيرة طلع كذا لاعب مميزين في أماكنهم. يعني هو مميز جدا في مكانه، حسام عبد المجيد مميز جدا في مكانه، يوسف أسامة نبيه قبل ما يروح بيراميدز كان مميز جدا في مكانه. فالزمالك بيطلع من قطاع الناشئين عنده جواهر. انا اتمنى من اداره نادي الزمالك انها تهتم شويه باللعيبه بتاعه قطاع الناشئين، وخصوصا ان احنا مثلا في فرقه 16 سنه لسه كسبانين الاهلي 2-0، وفي قطاع الناشئين برضو كان في ماتش من فتره الزمالك كان كسبان الاهلي اعتقد 2-1. فانت عندك لعيبه عندها شخصيه قويه وبتقدر تفوز على النادي الاهلي في الفئات العمريه الصغيره، تقدر تطلع منها لعيبه على الاقل تسد لك الفراغات اللي موجوده في الفريق الاول بتاعك. شابوه محمد السيد، ويستحق اعلى تقييم النهارده ما بين لعيبه نادي الزمالك 8.5 من 10. الجزيري احد اسوا المهاجمين في الدوري المصري كاملا، مش احد اسوا المهاجمين المحترفين، هو اسوا بكتير جدا من مهاجمين كتير في الدوري المصري مصريين. انا مش عارف بصراحة اللي جدد للجزيري ده كان بيفكر ازاي،
لاعب سنه كسر ال 30 سنة، أداؤه صفر تقريبا، ما بيقدرش يجري وما بيقدرش يلعب كرات بالهيد كويس وما بيقدرش يشوط برجليه كويس. انا ما اعرفش ازاي تم تجديد التعاقد مع الجزيري. انا اتمنى ان الجزيري يعمل اي حاجه يحلل بس الفلوس بتاعته، يعني المبلغ اللي بيدفع له ده بالدولار، انا اتمنى ان هو يعمل اي شيء في الدنيا عشان يحلل بس الفلوس دي، لان بصراحه شاغل مكان افريقيا على الفاضي، بيدفع له مبلغ بالدولار على الفاضي، ما بيأديش اداء بتاع لاعب في الناشئين عندنا لو جبناه هيعمل اداء احسن بكتير من الجزيري، وهياخد ولا 1/10 حتى من المبالغ اللي بياخدها الجزيري. واتمنى شخصيا ان نادي الزمالك يسوق الجزيري، وخصوصا لو شارك في البطوله الافريقيه او في كاس العرب او ايا كان يعني، وتالق في اي فتره، اتمنى يتم بيعه بشكل نهائي لاي فرقه ونستفيد بالمبلغ اللي داخل من بيعه يعني. لاني انا فقدت الامل في الجزيري على انه يلعب بشكل كويس داخل نادي الزمالك، مستواه سيء جدا، وانا تقييمي ليه ما يزيدش عن 5/10. نروح لزيزو. زيزو كان في الفترة اللي فاتت بيطلب 100 مليون جنيه وخفض المبلغ ل 80 مليون جنيه، وعاوز ياخد راتب أعلى من أي لاعب حاليا في الدوري المصري. علشان تبقى النجم الأول أو نجم الشباك لازم أنت اللي تكون بتخلص الماتشات، أنت اللي بتعمل أكشن في الماتشات، أنت نجم الفرقة وبطل الأكشن. لكن عشان تبقى لاعب عادي كل اللي بتعمله إن بترفع كرة عرضية من كرة ثابتة يجي منها هدف بالصدفة، ده أمر غير مقبول. أي لاعب يقدر يعمل نفس الكرة اللي أنت عملتها. المفروض اللاعب اللي بيطلب 100 مليون ده لازم يعمل حاجة ما بيعملهاش أي حد في الدوري المصري. أنا لو جيت بصيت على ماتش النهاردة كم عرضية عملها زيزو، أنا ما أعتقدش إنه عمل ولا عرضية من كرة متحركة، ما أعتقدش إنه شات ولا كرة مؤثرة على المرمى. فزيزو علشان يطلب ياخد المبالغ دي، طبعا زيزو ليه فترة طويلة مستمر في أداء كويس، ولكن في الفترة اللي فاتت دي تحديدا ليه أكتر من 4-5 لقاءات أداؤه أقل من العادي، أقل من الطبيعي. مفيش لاعب عايز ياخد 100 مليون جنيه يشوط الكورة بعد ما الحكم صفر فياخد إنذار مجاني. أنت أذكى المفروض بكتير من إنك تلعب كورة زي كده. مفيش لاعب عاوز يبقى نجم الشباك الكورة تكون جاية عالية على المدافع وبتنط قدامه مرة وهتنط مرة تانية، يدخل يضرب المدافع فالحكم يحسب فاول عليه بدون مناسبة. انت المفروض زانق المدافع تستخلص الكورة بشكل صحيح وتروح في هجمة سريعة، انت اللي المفروض تخلق الحلول. انا مش شايف ان زيزو حاليا يستحق انه ياخد 80 مليون جنيه، لكن برضو لازم زيزو يتم التعاقد معاه بشكل نهائي، لان التعاقد مع زيزو حتى لو بمبلغ كبير زي 80 مليون جنيه هو امر ملح وامر ضروري، لان لاعب هيجيب مستوى بعد كده، ممكن لما يتم التعاقد معاه وتفكيره يرتاح ويتم تحديد مستقبله يبتدي يزيد مستواه ويوصل لمستواه الطبيعي، وحتى في اللحظه دي لو الزمالك عايز يبيعه بالدولار بعدين يقدر يستفيد منه بالدولار. لكن حاليا اتمنى ان زيزو وفقا للارقام اللي بيطلبها يتم اعاده التفكير في مستواه ويركز بشكل اكبر في اللقاءات. زيزو اعتقد النهارده لعب لقاء اقل من العادي، مفيش غير الكوره اللي جايه منها الجون وصدفه. زيزو يستحق تقييم 6/10. بالنسبه لبدلاء نادي الزمالك انا ما اقدرش اقيم ناصر منسي في الفتره اللي لعب فيها دي، يمكن ما وصلتلوش غير كوره واحده اللي كان رايح بيها انفراد، بس فرق السرعات كان في صالح الباك بتاع نادي فاركو، المساك بتاع نادي فاركو. فاعتقد ان ناصر منسي خارج التقييم المره دي، بيقاوح بشكل كويس ودايما بيضغط وبيعمل مشاكل مع مدافعين الخصم، ولكن ممكن يكون حظه كمان النهارده سيء ان في طرد فما وصلتلوش كور كتيره. مصطفى شلبي خد فتره كده اتلمع مع مستر جروس وابتدى يتقال بقى ان شلبي يتغير مع جروس وبيضم جوه وبيعمل ارتوهات وحاجات كده، ما شفناش حاجه من دي النهارده، وكان اداؤه باهت واقل من المتوسط، وانا ما حسيتش بوجوده، بالعكس انا حسيت انه ما بيدافعش كويس كمان مع الباك الشمال بنتايك، وخصوصا بعد الطرد كان لازم يبتدي يرجع بشكل اقوى، وخصوصا ان هو كان نازل فريش يعني. احمد محمود في مركز الباك اليمين لاعب صاعد واعد، انا اتمنى يتم الدفع بيه بشكل اساسي، ولكن في نقطة انا اتمنى الباكات وخصوصا احمد محمود يعملوها، ان لما يبقى في ضغط عليه
من احد لاعبي الفريق المنافس وهو مزنوق على الخط، قدامه حل من الاثنين: يا يطلع الكرة في الاوت او يطلع الكرة بمحاذاة الخط بحيث يا اللاعب الجناح يلحقها، يا اما تطلع اوت، يا اما يشوط الكرة اللي هي بيبقى حاول يخبطها في اللاعب اللي ضغط عليه، ولكن يلعبها بشكل قوي جدا بحيث لو عدت منه توصل لغايه نص الملعب، ما تجيش قدامه مثلا بخمسة ستة ياردة فاللاعب اللي جاي من وراه يقطعها وتبقى هجمه مرتده على نادي الزمالك. بس النقطه دي على اداء احمد محمود، ولكن لاعب يجي منه، بس كلهم هحطهم خارج التقييم، مش هقدر احط عليهم اي تقييم. اخر نقطه هتكلم عليها واخر رساله هي للاداره. حضراتكم الموضوع بتاع مشلاك هيوصل لغايه فين؟ هل اللاعب هيتم التواصل معاه علشان يرجع يبقى مع نادي الزمالك ويكمل ويتم ترضيته ودفع مستحقاته ولا لا؟ لان اللي حصل في موضوع مشلاك ده كارثه، ولا انت ودعت له المبلغ بتاعه في حسابه البنكي فانت ورطته انه يكمل معاك وكنت استفدت بيه اي استفاده، ولا منك فسخت مع التعاقد وتعاقدت مع لاعب اجنبي. هو حاليا اخطر نادي الزمالك بفسخ التعاقد. هل في مراسلات ومباحثات مع اللاعب على انه يرجع ولا لا؟ وهل في امكانيه انه يرجع ولا لا؟ وخصوصا ان باب القيد المحلي اتقفل، فلو ما فيش امكانيه انه يرجع واللاعب كده ولا كده هيروح يطالب بفلوسه بره، انا اعتقد ان الحل الامثل ان الزمالك يكمل التفاوض مع اللاعب اللي كان بيتفاوض معاه وكان على وشك ان يوقع مع نادي الزمالك، ويتم التعاقد مع اللاعب ده ويأيدوه افريقيا فقط، يبقى على قوة نادي الزمالك في افريقيا بس تقدر تستفيد منه من الكونفدرالية، وتقدر تستفيد منه في الاحتكاك ما بينه وما بين اللعيبة بتاعة نادي الزمالك اثناء التدريبات، اذا كان اللاعب ده فعلا لاعب فورة، لاعب يستحق انك تدفع فيه مبلغ لمجرد انه هيلعب في حدود 4 أو 5 أو 6 ماتشات في الفترة اللي جاية. ولكن الأفضل إن الزمالك يدخل في القائمة الأفريقية لاعب مهاجم صريح يقدر يشيل الزمالك حتى لو في البطولة الأفريقية، يبقى أنت زي كأنك مشتريه بس عشان يكسبك بطولة أفريقيا، ودي في حد ذاتها مكسب كبير، لأن إنك تكسب أفريقيا حتى في الكونفدرالية هتاخد مبلغ كويس بالدولار، بالإضافة لكده هتلعب السوبر الأفريقي، فده كلها مكاسب. أو أتمنى أن نادي الزمالك يقدر يحل الموضوع بتاع مشلاك بأحسن حل ممكن خلال الفترة اللي جاية، ويا رب الجهاز الفني لنادي الزمالك يشغل دماغه في وضع حلول لموضوع الضربات الثابتة وخلق فرص حقيقية في اللعب. ما تنسوش تعملها باللايك والشير والسبسكرايب. دمتم مبروك.